السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كلشي هو هذاك؟ اش كتعاودوا؟ كي درتو مع رمضان؟ كي دايرين مع الشهيوات؟ غلبتوا ولا غلبكم؟ الحمد لله قريب يسالي، الله يرزقها الصحة والسلامة ان شاء الله يا رب العالمين. المهم ان شاء الله فيديو جديد ونهار جديد، كنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير في كامل الصحة والعافية والهنا والشهيوات. المهم خليكم مع الفيديو ان شاء الله وما تنساوش ليا like. يلا بقاو معايا. غادي نبداو بالورقة البسطيله هي الاولى. غادي نشارك معكم واحد الطريقة ونقول لكم كيفاش جاتني. المهم هنا درت تقريبا نص كيلو ديال الدقيق، درت كيلو يترو وشوية ديال الماء، قبيصه ديال الملحة. غادي نجمع كلشي ونديرهم في الكاس ديال المولينكس ونخلطهم مزيان باش ما يبقاوش ليا دوك الحبيبات اللي كيكونوا مكتلين هكا في الدقيق. صافي من بعد ما طحنتهم، ها نتوما تشوفوا القوام ديالهم بحال هكا كيكونوا، ما كيكونوش زعما كيكونوا خفاف شوية. صافي غادي نردهم لهاد ال bol هذا وغادي نبدا نطيب فيها. هنايا درت الكاسرونه، درت فيها الماء وغادي حطيت هنا الزيت، حطيت واحد الشيته باش نبدا نطيب في هاد الورقة. درت الكاسرونه تسخن، غندير عليها المقله هكا ونبدا نطيب في حمام مريم بحال هكا كيف كتشوفوه بالبخار زعما، ولكن غادي يشد ليا الوقت بزاف، ما غاديش نكمل حيت انا غادي خصني نسربي دغيا الفطور. راكم عارفين ما بقاش الوقت، ما بقاش اللي بغى يدير الورقة خصو يديرها يكون شي وقت يكون مسالي، فهمتوني؟ هكا كيشد الوقت بزاف. هانتوما كتشوفوا من الصباح وانا دايرها، يلاه بدات كتطلع ليا الورقة. هي كتجي زوينة ولكن كتشد الوقت. صافي غادي نحيدها وغادي نديرها منها البوطه هكا، غنحيد هاد الكاسرونه ونديرها منها البوطه وغادي نبدا ثاني. عذباتني في الحقيقة حيت ما عنديش الشيته، كون عندي الشيته غنبدا نهز الخليط بالشيته ونشيت المقله كيف كنت كندير ليها شحال هادي. كنت كندير الخليط كنهزو بالشيته ونشيت، كتجيني ورقة واعرة كتقضي الغرض. المهم حتى هادي قضيت بها الغرض، ها نتوما كيف كتشوفوا راه كتجي زوينة كتسلك. المهم سلكوا بها الا ما كايناش الورقة، راكم عارفين دابا انا بعيدة شوية عليا الورقة، الا بغيت نمشي لها خصني ليها الوقت، وكاين هاد الايامات الحال سخون شوية. المهم سلكت غير بهادي، غادي نكملها وغادي نرجع معكم باش ندير الخليط اللي غادي ندير فيها ان شاء الله، زعما الحشوه اللي غادي ندير فيها. غادي نديرها بالخضره، راكم ها نتوما كيف كتشوفوا راه كتجي زوينة. ها نتوما الورقة ما بيهاش ما رقيقه ما غليظة، دارت لي واحد الكمية مزيانه. صافي غادي نخليها وغادي ندوز نشحر الخضيره اللي غادي نعمرها بها. هنايا جبت القرعة، في الحقيقة تقادت لي الخضرة. هاد الفيديو هذا كانت عندي الخضرة تقادت الحمد لله، دابا جبتها. المهم انا راه هاد الفيديو شي يومين دابا باش نصوراه، ولكن ما ساليتش باش ندير ليه مونتاج، الله يستر غير مع العكز والوقت ما بقاش كتكفينا، ولينا هاد الايامات مع راكم عارفين العواشر قريبه، كنجمع هنا جمع هنا، ما كنبغيش نشارك معكم كلشي. المهم درت البصله تما، درت شوية صدر الدجاج قطعته هكا رقيق باش ما يجينيش طرف كبار، قطعته رقيق. غندير عليه شوية د la sauce soja، شوية د الملحة، شوية د البزار، شوية ديال السكينجبير، وصافي عزلتو القرعة هادوك درتهم تما كيتشحروا باش نربح الوقت. وهذيك القرعة غادي نخليها حتى هي تشحر في شوية الزيت، غنحيدها وندير الفلفله نشحرها حتى هي. بغيتو ديروا فلفله ديروها، بغيتو ديروا خيزو ديروه. كيف قلت لكم انا ما عنديش خيزو، درت الفلفله والقرعه. صافي غادي نشحرهم حتى ينزلوا مزيان وغنزيدهم. وشعريه ديال الروز راه كتسلق حتى هي في الجهة الاخرى، درتها في واحد المقله. صافي زديتهم هكا كاملين، غادي نخليهم يرتاحوا وغادي ندوز ندير معكم واحد تشيز كيك اللي كيجي رائع ما شاء الله ما شاء الله، راه زوين. غادي تجربوه وغادي تقولوا لي كي جاكم في التعاليق. واعر واعر واعر، اللي بغى يديرو راه زوين ان شاء الله، غير جربوه بهذه الطريقة هذه، واعر ما شاء الله. هنا البنات جبت داك بيمو اللي كيقولوا ليه اوريو، المهم ماشي داك اوريو الحقيقي ولكن غير داك الكحل، راكم شفتوه نتوما معايا. جابت لي بنتي 4، غادي ندير 2 هنايا وغنزيد عليهم من هذا راه كينفعني هذا دا. المهم ديروا من هذا وديروا اي بسكوي عندكم كيف ما كان ديروه. انا خلطتهم صافي، غادي نطحنهم مزيان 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 باش كيجوني زوين، كيجيش معرمشين بزاف هاد التشيز كيك، كيجوا غزالين. صافي ها نتوما كتشوفوا راه طحنتهم مزيان. غادي ندوب واحد 2 معالق ديال الزبدة وغادي نجيبهم باش نخويهم عليهم هكا باش نجمع بهم هذا الخليط. تقدروا ديروا دانون ديال الكراميل تجمعوا به، الا عندكم الكراميل موجود ديروه. المهم وحتى الزبدة حتى هي ديروها، انا درتهم بالزبده. هانتوما غتشوفوا. ولا الا عندكم زبدة غير هكا دايبه ما دايرينهاش في الثلاجة حتى هي ديروها. ها نتوما كتشوفوا خصو يكون بحال هكا. صافي غادي نبدا نهز وندير هاد القويغطات. درت هادو باش غادي ندير كل وحده ندير فيها القياس ديالها باش يجيني في القياس. نتوما الا كنتو غير ناس قلال راه غادي ديروا غير نص ديال هاد الكمية ديال القويغطات، فهمتوا؟ المهم غادي نبقى تنكمل كلشي ونجيب الكريمة اللي غادي ندير فوق منهم. صافي كنجيبوا واحد الكاس وكنبركو على هذا الخليط هذا مزيان باش يثبت لينا في الوراق هكا، في دوك القواعد هكا. كنوركو عليهم بالكاس بحال بهذه الطريقة هكا حتى كيتجمع لينا كلشي هذا الخليط ويولي طبقه واحدة. هنايا غادي ندير واحد الكاس وشوية ديال حليب نيدو. الا درتو الكمية ديال القويغطات قل من هكا راه غديروا قل من هاد الكمية. المهم نتوما عينكم ميزانكم. درت كاس وشوية ديال حليب نيدو، درت معاه كاس ديال دانون طبيعي مسوس، غندير جوج معالق ديال السكر، غادي ندير مازال غادي نزيد واحد جوج معالق ديال الحليب عادي، الحليب سائل عادي. صافي كنطحنهم كاملين تيتجمع لينا الخليط، وغادي نبدا نهز ونحط على داك الخليط داك القويعطات هكا، وكنديهم على البوط الفران شعلت ليه غير من الفوق، ما نشعلوش ليه لتحت، نشعلو غير الفوق. ها نتوما كتشوفوا الخليط ديالنا تجمع. غادي نبدا نهز كل وحده غندير فيها المعلقة ديال هذا الخليط، حيت شعلنا ليه من الفوق حيت بغينا هذيك الكريمة هي اللي طيب، ما لتحت راكم عارفين فيها البسكوي. صافي غنكملهم كاملين وغنديهم الفران ونرجعوا باش نديروا الطبقة الثالثة ديال ال flan اللي كتكون من الفوق. صافي خليتها كطيب وجبت هنايا الورقة ديالي، غادي نبدا نعمرها بهاد الحشوه اللي خليتها تبردت. صافي كنجمعوا لها الجناب هكا وكنطوها، وكندرت تما البيض ديال البيض، خليت الصفر ديالو باش غادي ندهن من الفوق. صافي غنبقى عليهم كاملين هكا تنكملهم. أكمل طريق الخير. صافي من بعد ما كملتهم باقي ليا شي حاجة تما غادي نديرها نكملها. كندهنهم هكا بالصفر ديال البيض ونديهم يطيبوا. شعلت الفوق ولتحت الفران. صافي خليتهم، صافي كملتهم كاملين. هنايا درت واحد الكاس وشوية ديال الماء، غادي ندير معاه جوج ديال ال flan ديال البنان. هاد التشيز كيك كيتواتى معاه ال flan ديال البنان، كيعطيه واحد اللون زوين، كيجي داير بحال نوار الشمس. المهم كنديروا جوج flan ديال البنان، الا عندكم ال flan الاخر ديال الكبير ديروا واحد وما ديروش السكر، هذا ضروري خصنا نديروا معاه السكر. درت جوج معالق ديال السكر. صافي غادي نخلطو مزيان مع الماء وغادي نديه يطيب فوق البوطه مزيان تيغلى ويعاود، ونجيبو باش نخويه على داك التشيز كيك ديالنا. يصدح شداك ببلغة وبيان، أسلك طريق الحق خلف. صافي هنايا كنوريكم هنا راه طابت ديك التشيز كيك طاب. حدايا ايمان كتغسل الماعن، كان كحزلاويه كتقرب حدايا. المهم كنديروا هاد اوريو هذا اللي هكا كحل، كنديروه راكم شفتوا البسكوي اللي كحل، كنديروه من الفوق باش غادي نخوي عليه داك ال flan، غادي يشد مزيان، غادي زعما كيعطي واحد المنيضر حسن. صافي انا بقاو ليا هادوك خصني ليهم الحساب، وانا نقسم كل وحده كنقسمها على جوج باش تعطيني باش يجوني متساويين هكا. محمد وقتد حبيب. داك الخليط ديال ال flan كنخلوه شوية يبرد. انا راه عندي الوقت مشى الحال دابا قرب المغرب. صافي قلت نديرهم باش نمشي نديرهم في الثلاجة باش يبردوا، كيجيو واعرين البنات، كيجيو ما شاء الله. المهم كنخوي كل وحده كنخوي عليها شوية. تنخويهم تنعمرهم كاملين وغادي نديهم للثلاجه، غادي نديهم يبردوا. ها نتوما ونرجع معكم. شفتوها شوفي كيجي. المهم البنات، هنايا غادي نجبد واحد القرعة من ديك الجلبانه اللي كنت صبرت معكم. عقلتوا على الفيديو اللي فات؟ راه الا تفكرتوا غنخليه لكم هنايا. المهم ها هي، انا غادي نفتحها وغادي نشوف. شفتوها كتجي؟ هانتوما شفتوها؟ شفتوها الجلبانه ناجحة 100%. شفتوها؟ هانتوما شفتوها كي جات. المهم غادي جبت هذا دابا باش غنديرها مع الروز، داكشي علاش كنت نشاركها معكم باش تشوفوها. شوفوها كيفاش جات، كتجي رائعة ما شاء الله. المهم غادي نقلي الحوت ونقلي بطاطا ونرجعوا باش نديروا الروز ان شاء الله. المهم درت الروز، درتو سلقتو، درت معاه شوية ديال الجلبانه، شوية ديال البزار، شوية ديال الزيت، شوية ديال، المهم خلطت شوية ديال الطون وصافي درتو هكا. غادي نمشي نقلي شوية ديال السمطه وقليت شوية بطاطا. غادي ندير الطبيله ديالي، غادي ندير منها فطور وعشاء باش نوفر عليا شوية ديال الراحة. راه عرفتوا هاد الايام راه تبارك الله ما شاء الله ما كاين غير سميتو. المهم البراد ديالي كيطيب صافي، السمطه ديالي تقليتها، غادي نوجد دابا الطبيله ان شاء الله. الفطور قريب المغرب يودن ان شاء الله. غادي نخوي، درت العصير هنايا، هذا ديال الخيار وهذا ديال الليمون وهذا ديال الباربه. البنات كيشربوا ديال الليمون، درت لهم ديال الليمون. البنات الفطور ديالنا هو هذا الحمد لله. هانتوما كيف كتشوفوا داك السيجار كيجي ما شاء الله زوين. وصافي درت شوية السمطه. وها هو تشيز كيك كيف كتشوفوا كيجي رائع ما شاء الله. هانتوما شو انا غنقطع لكم وحيده باش تشوفوها كيفاش جات، كيجي زوين وبارد. شفتوها كي كتجي دايرة؟ هانتوما غنقطعها لكم باش تشوفوها. شفتوها كي كيجي؟ هانتوما شو. المهم البنات الله يتقبل منا ومنكم يا رب العالمين. المهم هاد التشيز كيك راه كيجي زوين البنات، غير جربوه ان شاء الله غادي يعجبكم، بنين بنين. الحاجة اللي كاين زوينة راه كنقول لكم ديما راه زوينة، غير جربوها ان شاء الله وغادي تعجبكم. صافي انا مشيت حطينا الفطور على الطبلة كيف كتشوفوها، هي الطبيله ديالنا، طبيله ديال فطور وعشاء ان شاء الله. حطينا اللي قسم الله، اللهم ديما علينا نعمه واحفظها من الزوال يا رب العالمين. شكرا لكم على متابعه الفيديو، شكرا لكم على اللايكات ديالكم، ما تنساوش ليا ال like الفيديو الله يحفظكم. بالصحة والراحة فطوركم، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. بسلام عليكم.